الخير عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح، تكونوا كامل بخير وعلى خير وانتم تشوفوا la vidéo تاع اليوم. donc كيما شفتوا في العنوان تاع الفيديو، اليوم راح ن partager معكم وصفه العجينة السحريه اللي يخدموا بها في الورشات وكامل تاع les mini burgers، ويديروا بها يعني كامل المعجنات. انا شخصيا نستعملها وبزاف بزاف ناجحة. كما راكم تشوفوا، الحاجة الاولى اللي درتها هي خديت 750 غرام تاع الفرينة، زدت عليها مغرفه ونص تاع خميره تاع الخبز وربع مغارف كبار تاع السكر، وزدت عليهم الملح كما راكم تشوفوا. نخلط هاد النواشف ونزيد عليهم مغرفه ونص تاع اللحظة هنا دوك تاع حليب بودره. يعني هنايا دوكا يوليكم الاختيار، تقدروا ديروا لحظة كيما تقدروا تستغناو عليها اذا ما كانتش عندكم، وتلموهم بعداتك بالحليب. Sinon زدت عليها هنايا الملح تاني، وزدت عليهم كاس غير ربع تاع الزيت مبسس كاع هذيك الفرينة، ومن بعد نلمها بالماء دافي. كما قلت لكم، نتوما تقدروا تلموها بالحليب الدافي كما تقدروا تستغناو نهائيا على الحليب وعلى الحليب بودره. لكن كما على بالكم اللحظة يعني راح تلعب دور المحسن في العجينة تاعنا. هنايا من بعد هذيك عجنت مليح، انا استعملت ال pétrin، نتوما اذا ما كانش عندكم تقدروا تعجنوا normal حتى تولي العجينة تاعكم lisse وما تيبسوهاش بزاف، ونخلوها طرية وتلاصق هكا شوية هكا باش يجيكم ناجح وهايل. هنايا كيما راكم تشوفوا، قسمت العجينة الكبيرة تاعي الى ثلاث عجينات، ثلاث morceaux ات. هنا راح ندير parce que des mini burgers، وراح ندير شغل des mini sandwichs، والنوع الثالث راح نديرهم في الطاجين شغل يجينا كي شغل بطبوط، ميني بطبوط. هنايا كيما راكم تشوفوا، قلت لكم قسمتها على ثلاثة، ومن بعد كل عجينة قسمتها على 12. هنايا تقسموا كيما راكم حابين، كيما راكم ناويين ديروهم. اذا حبيتو تقسموهم كبار ديروهم كبار، sinon كيما انايا هنايا ما جاونيش بزاف صغار quand même هادوك les mini mini، donc جاو قيس قيس، جاو moyens، تقدروا تاكلوهم هكا، تاكلوهم ويقنعوا quoi ويعمروا العين. هنا كيما قلت لكم، donc درت 12 و 12، يعني à peu près واحد 24 وحده. ومن بعد تيك هنايا نشكلهم، يعني نبوليهم كاع يديك، نحطهم في السنيوه تاعي، خليهم يزيدوا يخمروا شوية. مور ما يخمروا ندهنهم بصفار البيض اللي نكون خلطته مع الخل، وندير هنا من الفوق واش حبيت. تحبوا ديروا سانوج، تحبوا ديروا جنجلان، كيما انا هنايا درت نص بالسانوج والجنجلان، وهذوك les mini sandwichs درت لهم جنجلان سانوج وزدت لهم ثاني les herbes de Provence. تقدروا ديروا واش راكو حابين. وهنايا عرض ال four، والنوع الثالث حطيته في الطاجين هكا كيما راكم تشوفوا، ونخليهم يطيبوا. نطيبهم من كاع جوايه، ماشي يعني غير من les deux côtés، mais même في الطروفه سيو طيبوهم هكا باش ما يجوكمش معجنين من الداخل. هذه هي. donc ب la même façon خدمت بها les burgers اللي دخلتهم ال four، درت هذوك تاع الطاجين. هنا شوفوا بعد ما طابوا، شوفوا كيفاش جاو بزاف خفاف وبزاف هايلين. قد ما نحكي لكم يعني ما نوفيش. وتقدروا تاني تكونجليوهم. هنا اللي يحبوا يكونجليوهم في رمضان، واش ديروا؟ كي تخرجوهم من ال four تخلوهم يبردوا مليح، ومن بعد ديروهم في les sachets de congélation ودخلوهم في ال congélateur direct، ماشي في الفريجيدير. وقبل ما تستعملوهم خرجوهم شوية من قبل، خلوهم يديكونجلاو بعقلهم، وهكا يقعدوا لكم جدد. voilà، هنا نكونوا لحقنا la fin تاع la vidéo تاعنا. ما تنسوش تخليو لي j'aime ولا commentaire، وتاني ما تنسوش كي تجربوا الوصفات تقولوا لي اذا عجبتكم ولا لا. راني متاكدة تعجبكم، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.